بسم الله الرحمن الرحيم. احباء كايرو دار، اهلا وسهلا بيكم والاسئله بتاعه الفصل الاول. شفنا احبائي ان احنا ناقشنا الفصل مع بعض، قلنا كل التفاصيل موجوده فيه. اتمنى طبعا تراجعوا الفيديوز اللي فاتت وتشوفوا الشرح ازاي وتستعدوا الاسئله معايا ونشوف مع بعض. طبعا نصيحه بقى ان كل اسئله القصه ما تقولش بس ان انا عارف الاجابه وخلاص، يعني لا، يا ريت تحاول تكتب الاجابه، يعني تكتب مش بس تقولها شفوي، على اساس احنا نشوف بقى اذا كنت فعلا يعني اعرف اعبر عن اللي انا عارفه ولا لا. اوكي، هنشوف. السؤال الاول بيقول لي What did the king invite Rudolph to do؟ الملك كان قابل رودولف راسندل and invited him to what؟ As you can see he invited him to have dinner with him. عزمه طبعا ان هو ياخد معه العشاء in the hunting lodge، في المنزل بتاع الصيد اللي موجود طبعا في زندا. وطبعا قلنا المنزل ده كان بيخص ديوك مايكل. Number 2 where was the king staying in the forest؟ الملك كان موجود هناك ليه؟ he was staying in the hunting lodge. أو where كان فين؟ in the hunting lodge. why؟ موجود ليه؟ he was there because he was invited by his brother. كان موجود هناك لانه عزم او دعي بواسطه اخوه طبعا ديوك مايكل to hunt to rest، يرتاح. طبعا at the same time ديوك مايكل would be busy preparing for the coronation، وفي نفس الوقت طبعا ديوك مايكل هيبقى منهمك او مشغول بالاعداد لحفل التتويج فين؟ في استرالسو العاصمه. نتمنى ذلك. Who was يوسف or جوزيف؟ He was a servant to the king of Britannia. طبعا ده بالنسبه لنا هيبقى ده الخادم بتاع الملك او الخادم الخاص بالملك بتاع روتانيا. Where did the king and Rudolph Rassendyll have dinner together؟ They had dinner together in the hunting lodge. What did the king's servant bring him at the end of his meal؟ بعد ما خلص الاكل بتاعه يا ترى يوسف جاب له ايه؟ He brought him some cakes. How did Colonel Sapt wake Rudolph Rassendyll up؟ طب ايقظه ازاي؟ رودولف راسندل كان نايم، ايقظوه ازاي؟ عشان اكل كيك او اكل واحده بس. وطبعا احنا قلنا ايه؟ he fainted. لكن ما كانش طبعا الاغماء بتاعته ما كانش بنفس القدر اللي حصل مع ايه؟ مع الملك، عشان because he ate less، تمام كده؟ او ما اكلش بنفس القدر اللي اكل طبعا به ايه؟ الملك، خصوصا مش في الاكل العادي، الكيكس نفسها. تمام؟ بيقول لي they throw water over him، القوا طبعا اذا كان سابت افريدز القوا بالماء عليه طبعا. تمام؟ او كورنيل سابت throw water over him. سؤال كمان بيقول لي نمبر 7 why was it difficult to bring a doctor to help the king؟ The king was unconscious. Why was it impossible to get a doctor؟ Because there was no doctor for 15 kilometers and even 1,000 doctors wouldn't make him better that day as he was too ill. طبعا كان من الصعب ان احنا نجيب دكتور because there was no doctor for 15 kilometers، ما فيش على بعد مسافة 15 كيلو من المنطقة اللي احنا قاعدين فيها اي طبيب. and even if we get one، لحتى لو جبنا واحد or 1,000، ولو حتى جبنا 1000 they would do nothing، مش هيعملوا اي حاجة. يعني ليس في يديهم ايه ما يفعلونه. طبعا حيال الملك دلوقتي. better that day as he was too ill because the king was too ill. Number 8 why was Duke Michael trying to prevent the king from going to the coronation؟ Why was Duke Michael trying to prevent the king from going to the coronation؟ Duke Michael did his best and he managed، استطاع او نجح في to prevent the king، يمنع الملك انه يحضر حفل التتويج because he wanted to be the king himself. He himself wanted to be the king. طبعا في الملك طبعا he was greedy although he knew that he didn't have the right to be the king، ما عندوش الحق يبقى ملك because again he was not the older one او the older member in the family، مش الاخ الاكبر،
هو الأصغر the younger one. And again his mother was not from the royal family. مامته مش من الأسرة الملكية، عشان كده لا يحق لي يبقى ملك unless he kills the king أو gets rid of the king، إلا إذا تخلص من الملك and gets married to Flavia the princess، يتجوز بقى الأميرة فلافيا، عشان كده يبقى يقدر إيه إن هو يوصل للملك. تمام؟ بيحاول بقى بطريقتين. أول خطوة to get rid of the king، يتخلص من الملك. إزاي؟ to kidnap him and lock him into the castle of Zenda، يحبس طبعا في القلعة. and again طبعا الأميرة هيبقى قدامها مفيش حل إلا إن هي تتجوز مين؟ ديوك مايكل. and by this he would be able to achieve his goals، هيقدر بقى يحقق أحلامه of being a king to Ruritania. تمام؟ بيقول السؤال is اللي هو نمبر 9 is Rasandal also poisoned؟ يا ترى راسندل سمم هو الآخر؟ why isn't he as sick as the king؟ طيب ليه ما كانش في نفس المرض أو بنفس الإعياء اللي كان حصل للملك؟ he is probably also poisoned. أكل كيك، وطبعا لو كان هو بالتأكيد يعني if he was not poisoned لو لم يكن يسمم كان سهل جدا إيقاظه، لكن because they used water to wake him up، استخدموا الماء عشان ينقذوه، معنى كده ان هو برضه was unconscious، كان فاقد للوعي، ولكن ما كانش بنفس الدرجة اللي كانت حاصلة مع الملك. تمام؟ الملك طبعا they were unable to wake him up. ده كمان قال لو احنا if we got 1000 doctors، لو جبنا 1000 دكتور they would do nothing with that state أو that case، مش هيعملوا أي حاجة في هذه الحالة يعني. It was a hopeless case. تمام؟ He is probably also poisoned because they have to throw water on his face to wake him up, but he ate only one cake. ليه ما كانش عنده إعياء شديد زي الملك؟ عشان أكل just one cake. So he didn't eat as much poison. The king eats more, so he receives more poison. The king ate much, so he received much. Ate much cake أو many cakes and he received much poison. طبعا تسمم أكتر. Number 10. What would happen if Duke Michael managed to take the crown؟ إيه اللي ممكن يحصل لو ديوك مايكل استطاع نجح succeeded in أو managed to take the crown، استطاع أن يحصل على التاج يعني بقى ملك. رودولف إلفبرج the king نفسه بقى would either be dead or imprisoned. لو بقى ملك رودولف ديوك مايكل لو أصبح ملك يبقى بالتأكيد رودولف إلفبرج his brother أخوه الملك would be dead or imprisoned. يعني لو مشفق عليه يحطه في السجن، مش مشفق عليه يقتله طبعا يخلص منه. في كلتا الحالتين طبعا ليس له الحق طبعا ان هو ايه to take his place. Okay. Another question. Number 11. What was Colonel Sap's plan to get the ill king back to the palace؟ ده سؤال مهم جدا يا احبائي، نبهنا عليه كويس قوي اثناء الشرح. كان خطته ايه؟ الخطه سات فريدز and رودولف راسندل would go to the palace، نرجع القصر. سات and رودولف would go back to the hunting lodge. سات ورودولف هيرجعوا بالليل بقى للمنزل الريفي او المنزل بتاع الصيد ده. To bring the king while Fritz would stay in the palace to guard the king's bedroom. The Rudolph would leave the country. Again سات بيقول لهم الخطه بتاعتهم ازاي بقى؟ To go سات وفريدز وده كامباني هيصطحبوا راسندل to the palace. نروح الثلاثه ونروح القصر. طب الملك فين؟ الملك is in the cellar في القبو بتاع المنزل اللي هو منزل الصيد في الغابه هناك في زندا. هنسافر الثلاثه العاصمه ستريلساو. هناك هنعمل حفل التتويج، يعني راسندل والبريتاند تو بي ذا ريال كينج، راسندل يتدعي او يتظاهر بانه الملك الحقيقي. وبعدين خلصنا من حفل التتويج. قلنا قبل كده ان راسندل and سابت would go back during the night to the lodging house، هيرجعوا بالليل سابت وراسندل. طب وفريدز؟ فريدز would guard the bedroom of the king، سيحرس بقى الغرفه بتاعت غرفه النوم بتاعت الملك. because he would say that the king is asleep، الملك نايم. nobody is allowed، محدش مسموح له يدخل ابدا. هيرجعوا لفين؟ lodging house في المنزل الريفي هناك او منزل الصيد.
هنلاقي بقى المفروض ان سبت يرجع بالملك، الملك اللي هو الملك الحقيقي، يرجعوا العاصمه تاني بالليل. في حين ان طبعا راسندل would leave to the borders to his country، يغادر باتجاه الحدود الى بلده. سؤال كمان. How and when will Sabt, Fritz and Rudolf Rassendel get the king to Strelso؟ هيرجعوه ازاي؟ They will take the king, or they will put the real king in the cellar of the lodge at night at the after the coronation. Sabt and Rassendel will come back and get the king. Sabt will take him back to the palace and Rassendel will leave the country. And by this, my dear students, we come to the end of our episode today. Until we meet again, good luck and goodbye.